بص، انا حاجه مهمه جدا عايز اتكلم فيها. حته الريزونينج بتاع الناس اصلا قادره تعمل ريزونينج ولا لا؟ هل دماغها شغاله معايا ولا ما عندهاش القدره على ده؟ انت عارف الاي اي بقى يسهل الدنيا لدرجه ان ممكن حد يدخل خلاص هو بالنسبه له، لدرجه في ناس تخيل من الريفليكشن بتاع النضاره بتاعتهم عرفنا ان هو فاتح الموبايل على جنب، فاتح الجي بي تي ومخلي الفويس ريكوجنايزر يشتغل ويطلع له الاجابات. فاحنا كنا واصلين لمرحله مؤسفه مع الناس اللي بتابلاي. فالفكره ان انا الاي اي دلوقتي بيضيع من دماغ الناس حاجات معينه انا بدور عليها زي الريزونينج زي ما بقول لك. ان الناس تبقى قابله للتعلم. انا محتاج راجل يعرف يستخدم الاي اي، مش يبقى بديل للاي اي ولا الاي اي بديل ليه، لا يبقى راجل عارف يشتغل معايا كويس ويتعلم كويس سواء اي اي او غيره. فدي هتبقى حاجه مهمه جدا. طيب نقطه تانية برضو كنت عايز اتكلم فيها، ان انا دلوقتي في الانترفيوز بتاعتي ما بقتش ادخل مع الراجل. يعني انا في العادي ما بدخلش سؤال واجابه، دايما بيبقى سيناريو بيزد وحاجات زي كده. بس دلوقتي بقيت ادخل اطلع له بيزد على السي في بتاعته، الراجل اشتغل على تولز معينه، فابتدي اطلع له لوجز، اطلع له حاجات من التولز اللي هو اشتغل عليها. وبالتالي انا بشوف الراجل قدامي قادر يانلايز الكلام ده ولا لا، وهل هو اوير باللي هو كاتبه في السي في ولا لا. فان كيس ان هو الراجل بيشتغل بي اي تولز بيبقى الموضوع بالنسبه لي باين جدا ان الراجل مش كواليفايد لحته زي دي. ان كيس ان هو عمل جزء بايده واشتغل او اعتمد على الاي اي فيه، طبعا ده بيبقى فارق جدا معايا.